الحياة نعمة، وأمك هي سبب وجودك. الأمهات ديالنا تيتحرقوا يوميا باش حنا نضويو. الأمهات ديالنا أحيانا كيجوعوا، كيصبروا للجوع ويعطونا حنا باش حنا نشبعوا. الأمهات ديالنا كيسهروا باش حنا نعسوا. الأمهات ديالنا كيتعذبوا باش حنا نرتاحوا. الأمهات ديالنا كيتحناو باش حنا نترفعوا ونوصلوا ونوقفوا. لا يوجد أحد فوق الأرض أنزله الإسلام المنزلة التي أنزلها الأم.